خوت السلام عليكم. غنشوفو واحد ال dossier ديال الدواء كانت مرضتني المدام. حنا غنشوفو، غندخل assurance maladie obligatoire، وركت عليها. ها هو dossier، ال numéro ديال ال dossier، dossier de remboursement. وركنا الزائد هادي، حنا وركنا عليها. كما كتشوفو date de dépôt حطيت 1/3/2024، agence de dépôt siège. date de soins دوزت المدام 3 13 شهر 3 2013 شهر 2 2024. Montant des soins 1599 درهم، نقولو تقريبا 2000 درهم. السمية ديال المدام عندي، غندير ال détail. المهم ها هو فينا هو en cours de traitement، en cours de traitement. Date de situation ها هي مكتوبة هنايا، ما كنشوفش مزيان الخوت، خاصنا ننتظر ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما كتشوفوا دابا غنحسبوا شحال، 15 يوم ولا 20 يوم، ونرجعوا لكم ثاني نقول لكم واش استفدنا من هذا ال dossier ولا ما استفدناش من هذا ال dossier. كما كتشوفوا ها انت حطيتو انا 1/3/2024، راه فين هي، ودوزت اسيدي 13 شهر 2 2024. شحال ديال الفلوس خسرت؟ 1599 درهم. غنشوفوا شحال غنترومبورساو. هادشي كان الخوت، غنعاودو نتلاقاو من دابا واحد السيمانة ونقول لكم اش كاين. الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، assurance maladie obligatoire. هادشي كاين الخوت، السلام عليكم.